والله الحجي جدي، يعني أنا الحفيد الأكبر، وصار لي تقريبا يعني 14 15 سنة اشتغل وياه، والحمد لله ماشي وياه. والله الزباين الكبار ناس طيبة، والاخص من يشوف الحجي يعني فرح ونجي لهم، تعرف انت، اقبال جيد والحمد لله. والله تعلمت يعني رضاة الزبون اهم شيء، والشغل يعني المعدل، والحمد لله. 55 واستمرينا ولحد الان باللحمه بعجين، بس ما عده افران اشتغلنا، يعني الى صفينا انا هنا بالدواسه 70 سنة. هاي برا الاعلان، صور الاعلان برا من ال 55 لحد الان 70 سنة. ايه مستمرين ان شاء الله، رزق حلال تمام الا ما تمام، ما ابي لف ودوران، وهاي من فضل الله علينا. نحن نريد نقدم شيء طيب للزبائن.